ندير لكم دوك الفيديوهات ديال تك تك تك، اجي تشوف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الخوت، نتمنوا تكونوا بخير وعلى خير. معكم حمزة صاحب قناة هولندا بيكالا. فيديو جديد ان شاء الله. اليوم غادي نبارطاجيو معكم المغامرة غادي نعيشوها كاملين. يلا لقيتو توصلت بالسيارة اللي خديت باش نديرو فيها ال projet اللي شفتو في العنوان ان شاء الله. دابا راه مازال خاوية، يلا وصلوها ليا، بغيت نبارطاجيها معكم باش نوريكم. الصراحة انا عجباتني l'état ديالها مزيان، انا شريتها غير في كما كنقولوها في الانترنت، خديتها غير في الانترنت. صراحة عجباتني. أول حاجة فيها trekhaak، يعني فين نبقى نهز البيكالات ديالي، و à part داخل حتى لداخل. هادي غادي نحولوها إن شاء الله ال camper، فين غادي نعيشوا المغامرات ديالنا. عرفتي تبارك الله الكبيرة، عجباتني صراحة، عجباتني ديال بصح. ال carrosserie ديالها باقي نقي، الموتور ديالها تا هو باقي مزيان، هادو كينعسو، عندها العلوش والعلوش تبارك الله، فهمتي. يعني عندي l'espace، ما غادي نديرو لها واحد transformation ناضيه. مشيت اول حاجة ملي كنت جاي، حيت صيفطتهم هما اللي دخلوها ليا هنا، خديت les produits باش ان شاء الله غادي نديرو لها واحد nettoyage كامل. خديت هاد ال produit هذا واعر، هذا كينيطوايي. خدينا واحد الشيتا، المهم خدينا des produits باش غادي نديرو لها واحد nettoyage، حيت كانت الطوموبيله غير واقفة ما كتحركش. صراحة اقتنعت بها. فيها جوج كوليسات، coulisse من هنا coulisse من لهيه، فيها العيبات تا هما غنحتاجهم. هادشي كامل غيتحتاج فين تخبي ال paquetage وداكشي. المهم l'état ديالها مزيانه، l'état ديالها غنديرو لها غير واحد nettoyage كاملة غندورو بها، ضروري غندير لها واحد nettoyage. الصراحة زوينة، انا عجباتني. المهم بغينا نبارطاجيوها معكم باش تبداو معنا ان شاء الله ال projet من الاول ديالو حتى الاخر ديالو. هنا مازال ما عارفش شنو غادي ندير دابا، شنو باغي ندير هنا. باغي ندير واحد ال système هنا غيكون عالي شي شوية، فيه مجوره ديالو فين كيخرجوا فين طيب، والفوق فين غتكون ان شاء الله الناموسيه فين تنعس. يعني خص تكون واحد البلاصة تكون مريحه، ريدويات على الضوء الشمس. المهم هذا ما كان. المهم نبداو على بركة الله. اول حاجة ال nettoyage، يلا معايا ديروا معايا nettoyage. صراحة كاينه المساحة، ياك كاينه المساحة فين نختارع. دابا راه لك الابتكار. ها شنو كاين هنا الفوق؟ الكتاب ديالها. شنو اخر؟ اش هاد العجب؟ هادشي كاع ما شفتو انايا هنا الفوق. بلاتي بلاتي تنبقى شنو؟ منظار. والله ما شفت هادشي هذا. بقاو معايا بقاو معايا بقاو معايا، اجيو هنا. هاد السيد مولاي وقيلا تا هو شي واحد مساطي. هذا بحالي هذا، والله الا منظار. شو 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 نشوف واش كيبين مزيان. والله الا خدام، كيبين مزيان. الغلاقات ديالو نسدو، جاب الله منظار. غادي نشوف راه ما كيبانش ليا الفوق. ندخل شنو الغبرة، ما نلقاوش الفلوس عنده هنايا. حنا اللي ضاربنا على الفلوس، باغي نلقاو الفلوس. هادو الكتاب ديالها، كتاب. بلاتي ندور اللور نشوف هنا، ندير الضو. كاينه شي بوله هنا، بلاتي ندير بيل. ولا صافي بقى والو. واحد ال chargeur ولا ما عرفت شنو. Chargeur جابو الله ازيس chargeur. لقيتو هنايا. اشنو مخشي هنايا؟ هادو الودنين ديال الصداع. لقينا chargeur ولقينا سميتو. لقينا chargeur ولقينا داك المنظار. المهم هذا المنظار ردوه هنا، خليه لا نحتاجو. الكتاب صراحة نخشيه هنا. اجيو معايا، الكتاب نخشيه هنايا. هاد البواطه ما عرفتش شنو هاد البواطه دايرة خونا، داير الهندات. واش كيدير بهاد الهندات؟ داير واحد العيار كبير. واش ملصق فيه بولونات. المهم هذا شي مخترع، فهمتي. تا ما نخليهم هنايا. ها هو تخاف تفراني نقز هادشي. دابا نحيدو من هنا. المهم دابا نبداو ال nettoyage. اجيو معايا هنايا، اجيو هنا. خصكم تجلسوا هنا هاكو كيبان لكم كلشي. دابا سيدي مشينا شرينا هاد ال produit ديال المسيح. غيكون produit مزيان، فتحوه. بالنسبة لبرا ولا aspiration حتى غنديها لهداك station، فهمتي. انا بغيت نيطوي لها بعدا غا هنا. مزيان هذا. والله الا مزيان. فحال اللي فيه شي produit. وخديت هذا زوين. تفتحو اون. هذا واعر، هذا انا نيطويت به. خديت هذا تا هو ديال المسيح ديال الداخل. اكسيون فيها ما يدار، شي اكسيون والله الا فيها ما يدار. خديت هذا تا هو غنحتاجوه، نمسحو به شي زوين. شو الناس شنو كتبيع؟ طرف ديال شرويطه ما مقيوم عليهم بوالو. خديت واحد جوج les parfums وخديت الشيتا. عرفتي علاش خديت هاد الشيتا؟ كنبقى نتفرج في دوك الفيديوهات ديال دوك اللي تينيطويو الطوموبيلات، تيبقاو يشهيوك هذيك الرق الرق. قلت اجي نجرب حتى انا نشوف واش هذيك الرق الرق تصدق ولا لا. المهم غندير nettoyage نيت. اجي حيد انت من هنا التليفون، حيد contact. المهم نبدا بالطابلو، فهمتي، نبدا بالطابلو عاد من يسالي ندوز لل volant حتى هي. غندير لكم دوك الفيديوهات ديال تك تك تك، اجي تشوف. راه برا. صراحة واحد الاحساس زوين انك كتكون كتنيطوي شي حاجة. دابا حنا هاد السيارة ان شاء الله هي لا تعيشوا معنا فيها المغامرة، خصها تنيطويها، مابقاش موسخه، فهمتي. الغبرة كتكون في partout. وعاد السيارة كانت حابسه عندهم، هما شركة كانت حابسه عندهم. شحال من واحد يقول لي حمزة علاش خديتي هاد السيارة بالضبط؟ بعض الاسئلة. هاد السيارة خديتها بالضبط لجوج حوايج. الحاجة الاولى انني نخدم فيها، فهمتي، هذه تنفعني الخدمة. ثاني حاجة التسافير. واخا انا مازال ما خديتش السيارة اللي انا باغي، انا باغي واحد السيارة اخرى كبار من هذه شوية، شي بحال ديك المرسيدس تقريبا بحالها، غير هي موديل اخر ان شاء الله في المستقبل. ولكن هذه نزيدو شوية هنا، هذه كنقول انا خدامه ليا هنا، نستعملها personnel و même temps نخدم بها، ندير بها التجارة. كنهز بيكالات كنجيبهم من بلايص بعاد، يعني تهز ليا بزاف ديال البيكالات. حاجة اخرى اما هي هو انها essence، هذه ماشي مازوت. باش نصحح للناس المعلومة، شحال من واحد يقول لي علاش خديتها essence؟ خويا حنا هنا في هولندا تاخذ l'essence حسن. راه الناس اللي عايشين في هولندا راه يقولوا لكم في كومونتيرات علاش كناخذوا l'essence. l'essence عندنا هنا ال milieuzone، بحال دابا انا كنعيش في هارلم وقريبه ليا امستردام، اكثر هي كنمشي لامستردام. عندنا ال milieuzone، خاص اما تكون عندك طوموبيله مازوت جديدة. اما ما تكونش عندك، تكون عندك essence، داير ال milieu zone، زعما ديك الحفاظ على البيئة وكذا، فهمتي؟ هذا هو المشكل. زائد البلاستين، البلاستين هي الضريبه ديال المازوت كتكون زايدة على l'essence. هما هادشي كامل دايرينو بالعاني باش الانسان، ماشي باش الانسان ديما ياخذ، ديما زعما يحافظ لهم على البيئه. المهم راه داكشي البيئة راكم عارفينو نتوما. هاد ال volant اما غنبدلها، شي بانت لي شوية واكله العصا، اما غنشري لها غير داك الغشا، فهمتي؟ انا ما عنديش مشكل. انا الغرض ديالي شنو هو؟ الغرض ديالي هو السيارة تخدم مزيان، وهي راه خدامه مزيان. ان شاء الله غنقطعوا بها المسافات كاملين، غنديكم البلايص جداد نكتشفوهم. انا كيعجبني الاكتشاف، والحمد لله مشاهدين كيعجبوهم les vidéos اللي كندير، فيديوهات عائلية محترمه. ودابا غادي نعيشوا واحد التجربة زوينة. اول حاجة غنيطويو هادي، وغندوزو ان شاء الله من بعد ال projet الثاني اللي هو العبار، نعبرو ونفكروا كاملين. انا يعجبني ناخذ les commentaires ديالكم، ناخذهم افكار صراحة، علاش لا؟ حيت كما كنقولوا عقل واحد ماشي بزاف العقوله. كيعجبني ناخذ الاراء، وانا انسان ديما كيعجبني نتعلم من الناس اللي قبل مني والناس اللي عندها خبره. Voilà دابا غادي نحيدو هاد الشيتا، الشيتا سالا الدور ديالها. دابا عرفتي شنو غنديرو؟ دابا غنجبدو هاد ال produit هذا مع فازك، غيزيد يعاونني. انا غنوريكم راه بيض هو داك كان، غنوريكم كي غيولي باش تعرفوا ان الوسخ كانت الغبرة. حيت حنا كنزيو كنطلعوا للطوموبيل، انسان ما كتعرفوش واش كان نقي واش. فهمتيني؟ طوي مزيان. ها شو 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 كيولى كحل، شو شو شي الوسخ. انا كيعجبني نحافظ على الحاجة صراحة، حاجة تستعملها بالخصوص السيارة. السيارة كتبغي الاعتناء، ماشي تبقى راكب، هي كتبغي الاعتناء كيف ما كانت. ماشي ضروري انها تكون سيارة de luxe حق عاد انا نعتني بها، لا لا. كاين اللي عنده، شوف انت فاش فرحان، كاين اللي عنده سيارة عادية وفرحان، فرحان ما قاداه فرحه. شوف هذا كيولى كحل، شوف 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 كيولى كحل، شوف هذا كي باقي بيض. وكاين اللي عنده سيارة ما عرف كي دايرة وما فرحانش، فهمتي؟ يعني انسان كيخلق الفرحة من شي حوايج اللي هو كيفرح بهم، ماشي الناس. ما كيهمنيش الناس، انا كيهمني انا واش فرحان بهذيك الحاجة اللي عندي او لا، واش مقتنع بها. واو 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 واو، عرفتي الغبرة كانت فيها، واخا ما كانتش كتبان بالعين، mais مزيانه. بنادم مرة مرة يدير هاد المسيح. شوف شوف شوف، والله الا مزيانه. راه ندير شي كمشه. قلت لكم الخوت، ديما الانسان يكون قانع بهداك الشيء اللي عنده وعاجباه الحاجة اللي عنده، ما يبقاش يشوف ديال الناس. راه كاين اللي كيشري طوموبيل والله القسم كاينين بزاف، كيشري طوموبيل ماشي حيت عاجباه. شو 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 الكحوليه اخبار، كاينين الناس كتشري طوموبيل ما عاجباهش، هو عاجبه الناس. وتصور معايا انت غتشري طوموبيل انت ما عاجباكش، شكون عاجباه؟ عاجبه الناس. باش يشوفوني حق الناس يقولوا واو، وراه ما عجباش، فهمتيني؟ انا ما ناخذش شي طوموبيل انا ما عجبانيش، خاصها تكون عجباني. الطوموبيلات هنا راه اجي يعطيوك طوموبيله هزها بكريدي، طوموبيله كتخلع، غتخلص واحد la somme. ولكن لا، ما بغيناش ديك الطريق، فهمتي؟ دابا غندوزو لهاد الجهة هنا. تقريبا راه رديت كلشي نقي صراحه، بقى لي غير الزاج، الزاج بوحدو غنمسحو بواحد ال produit. دابا غندوز لهاد la partie هادي. عرفتي راه مني مسحت عاد بان الفرق ما بين هاد الطابلو وبان الفرق ما بين هاد الطابلو هذا. والله الا حرتي تمسحت. هانشوف شو هادشي كيخرج كحل. صراحة نفعاتني هاد ال paquet هادي، والله الا نفعاتني. واو، انا مسحنا كلشي ياك؟ صافي، دابا غندوزو لهاد la partie هادي حتى هي رشو عليها. نحل الباب، كاين واحد البرد، واحد الريح. انا راه دابا داخل داخل وساد عليا. صافي، ندير هاد الجهة ثاني وعاوتاني نتحولوا للجهة الاخرى، عاوتاني ندوزو اللور، غنبقاو غاديين دقه دقه، فهمتي؟ راه ليا ديك الشيتا، عاوتاني نديرو ديك اللعيبة ديال تش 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 تش. mais راه بصح والله الا الكحوليه كطلع، عرفتي؟ هذاك ال produit زوين، انا كنت خديتو واحد النهار، غنوريه لكم غتستعملوه. ها خديت واحد النهار غزهر. دابا شنو درت؟ خديت شي 3 ديال ال produits بديت كنجربهم، وخديت هذا واعر واعر واعر، عرفتي؟ كيحيد الوسخ، والله الا كيحيد الوسخ. بان لكم ياك؟ قلت لكم كيحيد الوسخ، كيحيدو. بالنسبة للدار ولا داكشي ديال سميتو، كندير لهم اشهار فابور. شوف شوف كيولى كحل، شوف شوف شوف، تقولوا لي ما كايناش الغبرة. شوف شي طوموبيله، اي طوموبيله، اي طوموبيله شي تنوض تبدا تمسح تخرج منها العجب. وهذا الشيء راه هنا عندنا ما عندناش الغبرة والرمله، يعني كتلقى الدس كاملة مدسسه، ومع ذلك كنلقاو الغبرة. اما في المغرب راه بلا ما نقول لك، راه كنت في المغرب كنوصل الطوموبيله في lavage كنخرج للدورة كتوسخ، والله الا كتوصلها للدورة كتغبر، كتلقى فيها واحد الغبرة، حيت عندنا البني وعندنا الرملة، كلشي كيبني. لما درتي تلقى ليا جورو ما عرف فوقاش يحبسوا بداك البني، ديما البني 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 البني. هادشي دابا هادشي كامل نغرش عليه ونمشي معاه دقه دقه طق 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 طق. اجي نوريكم، احنا نقصروا اليوم مزيان. شي اليوم غتقصروا معايا. هنا كاين واحد الطبع، شا كلشي غيتنيطواي. المهم الجهة الاخرى هي غندير لها بحال هكا. نتوما اجيو دابا توقفوا هنا بقاو تفرجوا فيا. دابا اللور غادي نبداو. خص الباب خصو يتسد، يعني انا خصني ندخل داخل، خصني ندخل داخل باش نيطوايي سميتو لتحت، عاد ندير l'aspirateur. المهم ندخلو لداخل ونسد الباب. Voilà، وغادي nettoyer من هنا. او العز، هاد الشراجم كيتحلوا بهاد الطريقة. كيتحلوا بهذيك الطريقة ديال ال camper نيت. عرفتي حس الغبرة، حس الغبرة ما يبقاش يدور عندي هنا. Voilà، تنيطويات مزيان صراحة، مبقاش في هذاك الوسخ، بقى غير l'aspirateur هي اللي غادي تحيد ديك الخمله اللي باقا لاصقه في داك القطن. شتيها l'aspirateur، غادي ندير لها l'aspirateur دابا، وغادي ندير lavage، غادي نضربها من برا. والصلاة على النبي. بدات كتصب الشتا، شي قلت لكم راه غتصب الشتا. لقيتوني الخوت، جيت جبتها lavage هنا، غنغسلها هاد lavage هنايا. شتي هنا كتغسل راسك، فهمتيني. ديماريتها حيت راه جابوها ليا هما، سولتهم قالوا لي كانت حابسه. شوف على تنقال الحمد لله كاين الريح، لقيتها مزيان. قديت داك ال coussin قبل ما بغاش يتحل ليا ملي قديتو. Voilà نهار الخدمة والله الا مني جابوها لي وانا خدامه. هادو كيدخلوا هنا، هاد المجوره فيها رائعين. Voilà شاركت معكم اليوم كيفاش درت لها ال nettoyage، وصراحة عجبني الشكل ديالها، فهمتي الشكل ديالها ما كنتش متوقع انه يكون متسع وكبير يعني. المهم ان شاء الله الفيديو الجاي غادي تشوفوا معايا، غناخذوا العبارات كاملين باش نمشيو ناخذوا الخشب ونبداو نموديفيو في هذا الشيء كامل. المهم الخوت شكرا على الدعم ديالكم، نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. الفيديو الجاي غادي نديروا خدمة كبيرة في هذه السيارة، غادي نحاولوا ناخذوا العبارات باش نمشيو ناخذوا الخشب ديالنا ونبداو نموديفيو. تهلاو ليا في راسكم، ما تنساوش ديروا like واشتركوا في القناة ودخلوا عندي الانستغرام.